السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد عماد. ده أول فيديو ليا على قناتي على اليوتيوب. الفيديو ده هتكلم فيه على برنامج الزوم. برنامج الزوم مفيد جدا للطلبة، خاصة طلبة المدارس والجامعات. مش بس كده، مفيد للاجتماعات. برنامج الزوم عبارة عن بث مباشر صوت وصورة. انت بتدخل سواء من موبايل، تابلت، لابتوب، كمبيوتر، ايا كان. فاحنا دلوقتي شغالين على كمبيوتر. دلوقتي هقول لكم ازاي تسطبوا برنامج الزوم. اول حاجه نفتح المتصفح، وبعد كده نكتب في شريط البحث كلمه زوم، زد او ام. وبعد كده انا هدوس على اللي هي قائمه التنزيلات، اللي هو هنزل البرنامج داونلود. دي هنا هلاقي كذا اصدار، انا اختار اول واحد فيهم اللي هو زوم كلاينت فور ميتينجز. ادوس على داونلود. بعد ما ادوس على داونلود هيظهر لي تحت اللي هو بيحمل تحت هنا. بس انا عشان انا مسطبه قبل كده فمش هسطبه تاني. البرنامج حوالي 10 ميجا او 11 ميجا، صغير جدا وسهل. بعد ما سطبه، تسطيبه سهل جدا. بعد ما سطبه اقوم فاتح البرنامج. هو البرنامج ظاهر بره هنا اهو، بس انا فتحته من الستارت، قائمة ستارت. اول ما سطب البرنامج هيظهر لي كده حاجتين. اول ما انا ادوس على ساين ان. بعد ما ادوس ساين ان هتظهر لي الواجهه دي. لو انا عندي اكونت قبل كده، هدخل الايميل والباسورد اللي انا عامل بيهم الحساب اللي على الزوم، حسابي القديم، وبعدين ادوس ساين ان. طب لو انا اول مره اعمل، في عندي كذا طريقه. في عندي طريقه ساين اب فري، ساين ان ويز فيسبوك، ساين ان ويز جوجل، ساين ان ويز اس اس او. اشهر طريقتين فيهم ساين ان ويز جوجل وساين از ويز فيسبوك. هنا هياخد بياناتك بتاعه الجيميل بتاعتك اللي انت مسجلها على الكمبيوتر بتاعك، وتلقائي هيعمل لك حساب. وهنا هيعمل لك حساب بالفيسبوك اللي انت فاتحه على جهاز الكمبيوتر ده. فانا اسهل، بما ان كل الناس عندها فيسبوك ونادر قوي ما الناس عندها جوجل، او يعني الاغلب عنده فيسبوك اكتر من جوجل. فانا هدوس على فيسبوك، يعني ناس ما عندهاش جيميل، يعني ده اللي اقصده. فانا دوست على فيسبوك، تلقائي هيعمل ربط ما بين الفيسبوك وبرنامج زوم. انا هدوس على لانش، يعني هيربط الاتنين ببعض، وياخد البيانات بتاعتي، الاسم والصورة وكل حاجة. وبعد كده هيفتح لي البرنامج. هو ده اسمي على الفيسبوك والايميل، وهات لي صورتي، ما علينا. البرنامج واجهته فيه 4 زراير مهمين جدا هنا. بس احنا هنحتاج على الزرارين اللي فوق دول، نيو ميتنج وجوين. باختصار كده، نيو ميتنج ده للمدرس، جوين للطالب. نيو ميتنج لو انا مدرس وهعمل محاضرة او درس والطلبة هتدخل عندي، تمام. لكن جوين لو انا طالب وانا هدخل عند المدرس. تمام، فهمنا الفرق. نيو ميتنج انا المدرس والناس هتدخل عندي، الطلبة هتدخل عندي. اما جوين انا طالب وهروح عند المدرس، هدخل في الجلسة بتاعته. بس الاول نسيت اقول ان كل اكونت على الزوم ليه اي دي. تمام. الاي دي ده مهم جدا لما تيجي تعمل جلسة كمدرس والطلبة تدخل لك. ما الطلبة هتدخل لك ازاي؟ لما انا اعمل، انا طالب دلوقتي اهو، وادوس على جوين. لما ادوس على جوين هيقول لي ادخل الاي دي. الاي دي ده اللي هو ايه؟ الاي دي بتاع المدرس اللي انت هتفتح المحاضرة بتاعته. وطبعا ده كله بس مباشر. تمام. فبيبقى عبارة عن مجموعة من الارقام. المدرس هيديك الاي دي بتاعه، وده اسم الطالب اللي هو اسمي انا. تمام. المدرس هيديك الاي دي بتاعه، وبعدين هتقوم مدخله في القائمة بتاعة جوين. طب انا عايز اعرف، انا دلوقتي مدرس وعايز اعرف الاي دي بتاعي علشان اديه للطلبة، والطلبة يخشوا عليه. الاي دي هنا اهو. تمام. نيو ميتنج، السهم الصغير ده، هلاقي الرقم اللي هو تحت هنا ده. وبعدين اعمل له كوبي، وبعدين اديه للطلبة سواء بقى على الواتساب، ايا كان يعني، اديه لهم. تمام. دلوقتي اوريكم ازاي تشتغلوا على البرنامج سواء طالب او مدرس. ودلوقتي هجرب معاكم ازاي تشتغلوا على البرنامج لو انت طالب. هدوس على جوين، وهدخل الاي دي بتاع المدرس
او الدكتور اللي انا هدخل على الجلسة بتاعته. ماشي، ده رقم الاي دي بتاع جلسة انا فاتحها دلوقتي. انا دلوقتي فاتحها من موبايل تاني. تمام. الطالب محمد مثلا، ده اسمي، اسم الطالب. جوين. بيعمل كونكتنج بالجلسة بتاعة المدرس، بس طبعا لازم يكون المدرس فاتح. الصورة اللي على الشمال اللي هي في الفيديو، اللي على الشمال دي، ديا فاتح من موبايل كمدرس. اما اللي على اليمين ده كمبيوتر طالب. عشان بس يعني ايه بوريكوا ازاي تدخل. تمام. نستعرض دلوقتي اهم الزراير اللي تحت دي. اول حاجه الزرار اللي هو ميوت وان ميوت. لما ادوس على ميوت بقفل المايك، ما ادوس عليه كده يبقى المايك شغال. تمام. ستارت فيديو. انا دلوقتي ممكن افتح الكاميرا عشان الناس تشوف صورتي زي اللي على الشمال دي، زي ما المدرس فاتح صورته، دكتور فاطمه. تمام. وممكن اقفل الكاميرا. انا عشان هنا على الكمبيوتر مفيش كاميرا ويب فبيقول لي خطأ. انا ممكن انفايت، ممكن يعني اعمل دعوة لزمايلي ان هم يخشوا الجلسة دي، سواء بالايميل او بالاي دي بتاعهم. هنا في شات. شات دي لو انا بتكلم كلام نص ما بيني وما بين زمايلي، everyone كل اللي موجود، او شخص بعينه. تمام. هتلاقي كلمة ايه، privately، يعني خاص. انا اقفل القايمة اهي، كلوز. في حاجة هنا انا عديت عليها الاول، participants دي اللي هي الاعضاء او المشتركين اللي جوه الجلسة. مكتوب اتنين عشان انا والمدرس اللي هو الدكتور فاطمة فاتح. تمام، او فاتح. في حاجات مهمة هنا في الصفحة بتاعة الطالب. انا كطالب ليا كذا خاصية بتختلف عن المدرس. يعني في خواص موجودة في المدرس مش موجودة في الطالب. زي ايه؟ انا في حاجة اسمها ريز هاند. يعني ايه ريز هاند؟ انا دلوقتي عمال ابعت رسالة في الشات، يا مستر يا مستر يا مستر، عايز اتكلم او عايز اسأل سؤال او عايز استفسر عن حاجة، بس الدكتور او المستر قافل المايك عشان ما فيش شوشرة او حاجة وهو بيشرح. فبعمل حاجة اسمها ريز هاند. ادوس على ريز هاند دي، تظهر علامة زرقاء، علامة كف ايد لونها ازرق كده. المدرس هو لما يجي يفتح القايمة دي، قائمة اللي هي البارتيسيبانتس دي، لما يجي يفتحها هيشوف مين الناس اللي جنبها العلامة دي. هيعرف ان الطالب محمد مثلا عايز يتكلم، واقوم انا فاتح له المايك فيتكلم ويسأل، وبعد ما يسأل اقوم قافل المايك تاني، وهكذا. طب لو انا عايز الغيها اعمل لور هاند، يعني بنزل الايد. ريز هاند برفع الايد، واللور هاند بنزل الايد. ان ميوت مي اللي هو بقفل وبفتح المايك بتاعي انا. هنا كلوز بوب اوت، ده يعني يخليها مفتوحه لوحدها. ما علينا. تمام. اهم حاجه اللي هي القايمه دي البارسيبانس دي اللي هي المشتركين، فيها كام حاجه للطالب كطالب، في ريز هاند. تمام. وفي اللي هي الميوت. في حاجه تانية بقى مهمه جدا، الشير سكرين. يعني ايه شير سكرين؟ انا دلوقتي كطالب او كمدرس الخاصيه دي موجوده في الاتنين. انا دلوقتي كطالب او مدرس عايز اعرض حاجه على جهاز الكمبيوتر بتاعي، او عايز اعرض فيديو على الموبايل بتاعي اللي انا فاتح من عليه الزوم. فيديو، ملف بي دي اف، كتاب، ايا كان يعني. بعمل ايه؟ بقوم اعمل شير سكرين. هتلاحظوا هنا ظاهر الحاجات اللي انا فاتحها تحت. انا دلوقتي فاتح كروم تحت اهو، تلاقي ظاهر كروم. فاتح البرنامج بتاع تسجيل الفيديو اللي انا بصور بيه الفيديو، ظاهر تحت. ظاهر الصورة بتاعتي، ظاهر السكرين ده اللي هو الديسك توب بتاعي. انا مختار ده مثلا، ادوس على شير، فتح لي الديسك توب. هيفتح لي الديسك توب دلوقتي. انا دلوقتي خرجت فتح الديسك توب عادي. طب لو انا فتحت ماي كمبيوتر، انا دلوقتي لو فتحت ماي كمبيوتر، الطلبة اللي هم او اي حد جوه الجلسة، اي حد جوه الجلسة هيشوفني وانا بفتح الحاجات دي. تمام. لو انا عندي ملف بي دي اف عايز افتحه، الطلبه هيشوفوه وانا بفتحه، فدي حاجه كويسه جدا. لو انا عندي حاجه على الجهاز بتاعي اوريه لكل الناس اللي جوه الجلسه، سواء كمدرس او سواء كطالب. نعمل ستوب شير هنا اهي، بحيث يفتح لي البرنامج ويلغي الشير سكرين. شير سكرين دي ممكن المدرس يقفلها عند كل الطلبة وما يفتحهاش غير لما الطالب يقول له يا دكتور انا عايز اعمل شير سكرين، في حاجة عايز اوريها لزمايلي.
او في حاجه عايز اوريها لحضرتك، فيقوم سامح له اللي هو يعني يفتح له الشير سكرين عنده. لكن في يعني انت ممكن المدرس يقفلها عند الكل علشان ما تبقاش سايبه، يعني مش اي حد يعمل شير سكرين. هنا بقى في زرار ريكورد. الريكورد عند الطالب ما ينفعش يسجل. يعني ايه ريكورد؟ يعني بيسجل المحاضره او بيسجل السيشن. ما ينفعش الطالب يسجل غير لما ياخد موافقه الهوست اللي هو المدرس يعني. تمام. لكن المدرس ممكن يعملها ريكورد عادي جدا، رياكشن اللي هو تحيه ومش عارف ايه. هنا بقى ليف ميتنج. يعني ايه ليف ميتنج؟ يعني الطالب بيخرج من الاجتماع او المحاضره. ودلوقتي ننتقل الى كمدرس. لو انا مدرس اعمل ايه؟ اعمل نيو ميتنج عادي. بس ثواني بس اقول لكم ازاي. دلوقتي اقول لكم ازاي تعملوا سيشن لو انت مدرس والطلبه هي اللي هتيجي لحضرتك. اعمل ايه؟ ادوس على نيو ميتنج. بس الاول قبل ما ادوس على نيو ميتنج لازم اعرف الاي دي بتاعي اهو. اقوم مديه الطلبه ما تيجي تعمل جوين هتدخله. اعمل نيو ميتنج. تمام. جوين وذ كمبيوتر ايديو. ماشي. دلوقتي انا في حاجات كده، في بعض الخصائص تختلف من المدرس والطالب. في بعض الحاجات تختلف من المدرس والطالب. زي ايه؟ عندنا هنا في المانج بارتيسيبانتس اللي هي المشاركين، اللي هي قائمة المشاركين دي. في خصائص اضافية فيها، زي مفيش ريز هاند، لان الريز هاند دي في الطالب بس. لكن هنا المدرس ممكن يعمل كذا حاجة. ممكن يشيل الطالب، يعمل له ريموف، يخرجه بره الجلسة، بره المحاضرة. ممكن يوقف الفيديو، لو هو فتح الفيديو ممكن اقفله له. ممكن اخليه هو مدير الجلسة. ممكن اكلمه، اعمل له شات يعني رسالة تحت هنا اهو. تمام. وممكن في خاصية كمان اسمها ميوت اول. يعني ايه ميوت اول؟ بقفل المايك عند كل الناس عشان انا بشرح، مش عايز شوشرة، مش عايز صوت. تمام. دي خاصية مهمة جدا. في هنا ريكورد في الطالب. ما ينفعش الطالب يعمل ريكورد او تسجيل للمحاضرة غير باذن من المدرس، لكن المدرس يعملها عادي جدا. هيدوس هتلاقي هنا ريكوردنج فوق اهي. تمام. وبيسجل. ممكن اوقف وممكن اكمل وممكن احفظ اللي هو المربع ده. الشير سكرين هنا وهنا زي في الطالب زي اللي موجودة في المدرس. هنا رياكشن عادي جدا. اخر حاجة بقى الاند ميتنج لما اجي ادوس عليها في زرارين. عند الطالب كان ليف ميتنج بس. ليه؟ الطالب يخرج دخل خرج مش فارقه مع الميتنج، يعني مش فارقه مع المحاضره شغاله، هو دخل وخرج عادي. لكن المدرس ممكن يخرج والطلبه لسه موجودين، وممكن يقفل المحاضره على الكل، يعني خلص المحاضره وخلاص كده السيشن اتقفلت وكل الطلبه خرجوا وخلاص. اللي هو end meeting for all. end meeting for all. المدرس هيخرج وكل الطلبه هيخرجوا. اما ليف ميتنج الطلبه موجودين لكن هو خرج. انا عايز اعمل اند ميتنج فور اول، يبقى نهى المحاضره، يعني المحاضره خلاص خلصت. ادوس عليها وكده خرج. وهنا عشان الفيديو اللي هو عملت له ريكورد المحاضره فهلغيه. تمام. ده ارجو يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش تدعموني بسبسكرايب ولايك. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.